بيان نعطيكم شي مثال بيان سور على داله زوجيه. باغ اكزومبل كوسينيس داله زوجيه. دونك نبداو بالفيديو الاولى. مثال: احسب المساحه المحصوره بين منحنى كوسينيس ومحور الأفاصيل ومستقيمين ذو المعادلتين إكس كتساوي مثلا باغ اكزومبل موان بي و إكس كتساوي بي. دونك نرسمو بيان سور هادشي مزيانين باش نتخيلو يعني كيفاش داير هادشي. دونك مزيانين إذا نستعملو بيركار ربما يعني نديرو شي شكل ماشي هو هداك. باغ اكزومبل اوكي بيان. دونك لاحظوا معايا مزيان إيستي باغ اكزومبل هي بيان سور هي بي و إيستي هي ناقص بي. متفقين؟ هنا بيان سور زيرو، هنا بي سور دو، هنا ناقص بي سور دو، هنا بيان سور واحد، هنا بيان سور ناقص واحد. متفقين؟ باسكو يعني الكوسينيس محصور ما بين واحد وناقص واحد. بيان. دونك انا بغيت نحسب كوا المساحه اللي محصوره ما بين منحنى كوسينيس اللي هو هادشي ومحور الافاصيل والمستقيمين ديال المعادله اكس كتساوي ناقص بي و اكس كتساوي بي. وي و نو؟ بيان. دونك يعني هادشي متفقين وهادشي. بيان. دونك كيفاش نحسبو؟ بيان سور غنحس نطبقو سوا ديك القاعده ديال الداله الزوجيه. لدينا كوسينيس داله زوجيه، وبالتالي باغ اكزومبل نضع ولا باغ اكزومبل نضع باغ اكزومبل اونيتير كتساوي باغ اكزومبل 10 سنتيمتر او كاري. اوكي بيان. بس بيان سور نعطي لكم باش متبقاوش تنساو. اوكي دونك يعني ار شنو كيساوي؟ لار بيان سور اللي بغينا نحسبو يعني المساحه هو التكامل من موان بي لبي ديال القيمه المطلقه ديال الكوسينيس دو اكس ديالو اكس. بيان سور الكوسينيس زوجيه يعني غنحسب غير من صفر لبي وغنضرب في اثنان. يعني راح يتمثل يعني لاحظوا معايا هذا النص هذا هادشي هاد الجوج هادو راه هما نفسهم هادو. يعني الا نعاودو جوج مرات ما كاينلاش. بيان. ديال القيمه المطلقه ديال الكوسينيس دو اكس ديالو اكس. وي ولا؟ بيان. دونك شتي كيساوي اثنان في، لاحظوا معايا مزيان هنا ما بين صفر و بي سور دو الكوسينيس مالو موجب. يعني نقدر نحيد الانتيغرال مباشره بي سور دو يعني كوسينيس دو اكس دي دو اكس. ولكن ما بين بي سور دو و بي سالب يعني زائد اثنان في ما تنساوهاش. ما تنساوش هنا غضربوا في 10. اوكي
بيان. هنا بيان سور هادشي كامل غنضربو في 10 بيان سور، هادشي الانتيغرال فاش تحسبوه نضربو في 10 بيان. دونك هنا الانتيغرال موان ولا بي سور 2 بي وي ولا ديال موان، دونك هنا غنخرجها موان ها هي ديال كوسينيس دو اكس دي دو اكس. وبيان سور ما تنساوش تضربو فاش في 10 في 10 شوفقي بيان، هادشي كامل في 10 وكيساوي بيان سور 2 في البريميتيف اولا الداله الاساسيه ديال كوسينيس هي سينيس، سينيس دو اكس ما بين كوا ما بين 0 و 2 اولا بي سور 2 عفوا بي سور 2 ناقص 2، والبريميتيف ديال كوسينيس كذلك هي سينيس، يعني سينيس ما بين بي سور 2 و بي. بيان سور هادشي كامل غادي تضربو في 10 سنتيمتر دو. فين نكمل؟ نكمل هنا بيان. دونك هادشي نديرو مباشرة 2 في، لاحظوا معايا السينيس ديال بي سور 2 هي 1 وبيان سور السينيس ديال 0 يعني 0 يعني مشات غتبقى ليا غير في 1 ناقص، لاحظوا معايا السينيس ديال بي هي 0 والسينيس ديال بي سور 2 هي 1 ولكن مع واحد الناقص بيان سور اللي كتكون هنا الوسط باسكو كنديرو سينيس بي ناقص سينيس بي سور 2 يعني ناقص معنا يعني تعطيني ناقص 1 مع هاد الناقص يعني زائد 1 يعني هنا تعطيني زائد 2 فاش غنضربها في 10 سنتيمتر كوس 2 يعني غتعطيني 2 زائد 2 يعني 4 يعني 4 في 10 يعني 40 سنتيمتر او كاري. بيان دونك هذا بيان سور هو بيان سور المساحه اللي بغينا نحسبو. كنتمنى يعني تكونوا فهمتوها. اوكي بيان. دونك نعطيو شي مثال ثاني. دونك غنقول لك كذلك احسب المساحه المحصوره بين منحنى مثلا اكس اس 3 اكس اسوسيي اكس اس 3 اوكي يعني هذه بالداله اكس 3 ومحور الافاصيل والمستقيمين دول المعادلتين اكس كتساوي ناقص 1 و اكس كتساوي 1. نضع مثلا ليميت تاعها كتساوي مثلا 3 سنتيمتر أس 2 مثلا. بيان دونك نرسمو بيان سور منحنى باش نفهمو كيفاش داير شنو غادي نحسبو شنو هي المساحه اللي غنحسبو. بيان سور كتعرفوا بيان سور كيفاش ترسموا بيان سور منحنى الداله اكس اس 3 وي نو باغ اكزومبل سي 1 باغ اكزومبل سي ناقص 1 ناقص 1. بيان سور اف دو اكس في هذه الحاله قلنا هي اكس اس 3 اوكي. دونك بيان سور اف دو صفر كتساوي صفر يعني كيمر من هنا، اف ديال 1 يعني 1 اس 3 يعني 1 يعني من هنا، بيان سور اف ديال ناقص 1 هي ناقص 1 يعني هنا، يعني منحنى الداله غيكون بحال هكا كوم سا هكاك. بيان دونك باغ اكزومبل اوكي كوم سا يعني حنا شنو بغينا نحسبو المساحه اللي محصوره ما بين المستقيمين ناقص 1 و 1 ومحور الافاصيل ومنحنى الداله يعني هادشي غنحسبو هادشي. وبيان سور شنو كنعرفو على الداله اف اللي هي كتساوي اكس اس 3 داله مالها فرديه بيان دونك سيرو اف علاش فرديه باسكو يعني اف ديال ناقص اكس كتساوي ناقص اكس اس 3 عدد فردي يعني غتخرج لي ناقص يعني ناقص اكس اس 3 يعني هي ناقص اف دو اكس يعني الداله فرديه اف داله فرديه. سواء غادي نطبقوا لك القاعده اللي قلت لكم على الداله الفرديه سواء غنطبقوا لك شي مباشره. دونك نديروا الطرق بجوج يعني دابا غنحسب ليغ غنسميه هو التكامل منين من ناقص 1 ل 1 ديال القيمه المطلقه ديال اف دو اكس ديال اكس دونك يساوي التكامل من ناقص 1 ل 1 ولكن ما تنساوش. دونك عرفتي اش غنديرو خليو هاد ليغ تالاخر ونكتبو دابا نحسبو الانتيغرال ديال القيمه المطلقه مباشره عاد من بعد حيت عندنا اونيتير خصنا نضربو فيها اتونسيون اوكي. دونك 1 ايسي دونك القيمه المطلقه ديال اكس اس 3 ديال اكس. دونك لاحظوا معايا مزيان نكتب هنا لتحت لاحظوا معايا مزيان ان منحنى الداله كيكون تحت محور الافاصيل في ناقص 1 صفر وي نو يعني غتكون بيان سور عندي ناقص يعني صفر ولا ناقص 1 صفر
سمع عندي ناقص اكس اس 3 نديرو اكس، بيان سور ناقص نخرجها يعني تولي هنا. اوكي بيان سور غنزيد باسكو عندي ما بين صفر و 1 عندي الداله موجبه يعني فوق محور افاصيل يعني